السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم في قناتي وصفتي الناجحة ليلى. كما راكم تشوفوا هنايا راح نديرو لحم محمر. عندنا الرقبة، هنا الرقبة قسمناها على 2 كما راكم تشوفوا. هاي ليكم هنايا عندي لي زيبيس، فلفل اسود وكمون والملح. هنا عندي تقريبا نص راس تاع الثوم كما راكم تشوفوا. جدات الزوج تاعي راهي تقطع فيه كما راكم تشوفوا، يعني كل حبة تقطعها كيس ربعة مرسوات هكا حبة تاع الثوم. ولا كانت عندكم يعني ثوم صغيرة ديروا تقريبا راس. هنا راكم تشوفوا هنا هذا هاو الثوم قدامي، هاي تقطع فيه يعني مرسوات صغار. شوفوا هاي البركة الله يبارك. هنا كما راكم تشوفوا هنا يتقطع شوفوا طريقة جد سهلة وبسيطة وما تطلبش بزاف وقت، واصلا في نفس الوقت يجي بنين ويجي زبده. مام طريقه الطهي تاعو سهله وماشي واعره. كيما راكم تشوفوا هنا الموس تدخلوا للداخل وتبدا تفتح في اللحم تاعنا. شوفوا هكا نحكم هذاك اللحم كامل تبيكيه وتدخل الموس للداخل. شوفوا هكا الموس يدخل فيه وتفتح، دخلوا للداخل وتفتح. باسكو علاه سقسيتها قلت لها محسوب، قلت لها علاش حتى لداخل، يعني تدخل الموس حتى لداخل. قالت لي باش اللحم ما يجيش صامت. قالت لي باسكو كاين ناس يخلطوا هاد دوك تشوفوا لي زيبيس كيفاش ديرهم. ديرهمش كاع بالك انا لو كان درت لكم ندير كاع طريقه كيما يديروا كاع الناس الصحيه، ما ديرش هاد الطريقه، ندير طريقه جد مختلفه. قلت لها علاه محسب. قالت لي باش يجي بنين الداخل. قالت لي باش كي تاكلي ما تاكليش الملوحه ولا يعني ماشي ما فيش لي زيبيس غير من الفوق، يعني بنين حتى لداخل. وصح ما عنديش بزاف كليت اللحم محمر ثانيك بنفس الطريقه، مي الداخل تحسوا باللي مخصوص بنا. سبحان الله والله، غير يعني طريقه جد مغايره. كيما راكم تشوفوا هنايا. شوفوا هنايا الثوم كيفاش راهي يدخل فيه، هذوك المرسوات الصغار تاع الثوم راهي يدخل فيهم في دوك الثقبات لداخل. وين لداخل طبع لداخل سما دير تقريبا 2 سنينه قسمتها على 4 لي مرسو. هذوك 4 مرسوات تقريبا دير 2 مرسوات. وشوفوا تدي شويه من الملح وشويه من الفلفل الاسود. شوفوا دات شويه ملح، هاي تبدا بالملح هي، هاي دير في ذاك الشقق اللي دارتهم. اول حاجه مع الاسف سمحوا لي، اول حاجه تبدا بها هي لي زيبيس. تبدا بلي زيبيس والملح، دير الملح ومن بعد دير الكمون وبنفس الطريقه تكمل كامل. شوفوا تجربوا هذه الطريقه، والله الوصفات اللي نحطهم لكم غير لازم تجربوهم باسكو بزاف بنان. وانا كي نقول حاجه بنينه صح بنينه، ماشي ذواقه، مي كي نقول حاجه جات بنينه صح تسحق شابو. هاي لكم هنا، هاي تضيف هذاك الملح. دير الملح هكا تمسح كامل هذاك الملح في ذاك الشقق، ماشي من الفوق، ما ديرش من الفوق هكا. شوفوا هاي تبيكي لداخل، دخل الموس لداخل ودير هذا الملح. هنا راني نسقسي فيها على اللحم. قلت لها سبحان الله طريقة مختلفة، يعني تضحك. ربي يخلينا البركة في كل بيت ان شاء الله. ربي يطول لهم عمرتهم، كل الوالدين كل الجدات، والله غير ربي يطول عمرهم ان شاء الله، لانهم هما البركة. الوالدين والجدة، شوفوا الجدة هي الثلايم والوالدين هما الصح، الام هي الحياة والاب هو الجناح. هكا انا عندي قانون في هذه الدنيا، ودائما نقول للزوج تاعي نقولوا الطفل الاول هو الارض والدوزيام يكون هو النبات. هكا نحس هذا احساس فقط. انا كي نطيح في مواقف هكا نولي بزاف عاطفيه كي نشوف شوفوا الثوم راكم تشوفوا. بعد انا قطعته كاع قطعته نو غير هذوك بزاف انا رحت حكمته كاع قطعته. هاي ليكم شوفوا الكحل والملح. هنا بعد ما بات ليله كامله، خلينا بات ليله كامله هذاك رجله. هاي لكم هذه الرجله. شوفوا شوفوا من الفوق
ودخلنا لهم الثوم لداخل ودخلناهم يطيبوا. لازم تقلاو مليح، هنا مازال ما طابوش، تقلاو مليح. بعد ما تقلاو مليح زدت لهم نص ريت تاع الماء، ومن بعد زدنا لهم الطوماطيش متبله بالفلفل الكحل والكمون والملح والثوم والبطاطا ثاني متبله بالملح وشويه فلفل الكحل. وهاوليكم بعد ما تحمر غطوهم بابي الومنيوم باش هكا يحتفظوا بهذيك السخانه، وتبقاو تقلبوا فيهم. لازم يتقلاو مليح قبل ما تزيدوا الماء، تحسوا باللي دخل فيهم الطياب حتى يدخل فيهم الطياب باش تزيدوا لهم الماء وتزيدوا لهم الخضره اللي هي طوماطيش وبطاطا. شوفوا هذيك لاصوص، وخلوه ليله كامله، نقولوا نعاود خلوه ليله كامله بهذاك الثوم والفلفل الكحل والملح والطوماطيش. تبلوها غد من ذاك كي دخلوه باش يتقلى، دخلوه يتقلى مليح. لازم قلت لكم يدخل له الطياب باش تزيدوا له الماء. وهاي لكم النتيجه. غطوه بالبابي الومنيوم وخلوه يطيب ويتقلى في نفس الوقت. ولا عندكم قديره ديروا في قديره.